Les coupes des cheveux tendance hiver 2022، tout de suite نعرفوا مع بعضنا في Tendance Plus. Tendance Plus. راس العام قرب ولازمنا نحضروا رواحنا وال look نتاعنا باش نبداو عام جديد كلنا énergie وطاقة ايجابيه. هيك علاش اليوم باش نحكي لكم على les coupes de cheveux. Donc السنة نلقاو برشا قصات للشعر بحسب الطول، اللي يحب طويل، قصير ومتوسط. نبداو بالشعر القصير، les coupes courtes sont très tendance السنة، كيما ال carré droit يبدا شعر كله مستوي، هذيك très tendance السنة. نجمو نعملوا معاها قصة تبدا effilée. والسنة زاده رجعت موضة ال dégradé، même الشعر يبدا قصير باش نعطيو ال volume لشعرنا. ال carré plongeant زاده sont de retour السنه، ونلقاو زاده ال carré القصيرة برشا juste تحت الوذنين باش نظهروا الرقبة ونعطيو une touche élégante لل look نتاعنا. وتوا نمشيو للشعر المتوسط الطول اللي هو مش طويل ومش قصير، نلقاو معنا les coupes dégradées، هكا نعطيو حيوية وكثافه لشعرنا. زاده نلقاو شعر يبدا مستوي و juste حتى الاكتاف، نجمو نعملوا معاها une frange rideau، très tendance les franges rideau سنة، وهكا نزيدو un effet هكايا chic لل look نتاعنا. ونمشيو توا مع بعضنا للشعر الطويل، les coupes effilées sont de retour سنة زاده على طول الشعر. نجمو نعملو زاده l'effilé juste في ال contour du visage، معناتها من ال partie القداميه نتاع الشعر نعملوه effilé. Donc برشا قصات نتاع شعر الموضة سنة نلقاوهم معانا، que ce soit القصير، الطويل والمتوسط الطول، وهكا تنجمو تبدلوا ال look نتاعكم ونبداو مزيانين وديما en bonne humeur. وهذه كانت Tendance Plus اليوم، نمشيو مع بعضنا ال astuce mode. Tendance Plus. Tendance Plus.